يا رزاق يا كريم. أصبحنا وأصبح الملك لله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. استصبحي يا مسك الختام، لا تخليني أعمل ختام وهمسك عليك. يلا عند الصبح أنا شو قصرني مع عقبتكم عقاب الصمت. استصبحي أنت وهي وهو، مو بس هي، كله. خليكنا ضاقت عينكم على نومتي، ولك نومتي هي نومتي، ضاقت عينكم على نومتي. يا عيب الشوم عليكم، يا عيب الشوم. بعدين مين اللي قال لك وقال له وقال له انه انا نايم؟ كنت انا فايق من 3 ساعات، من 3 ساعات فايق انا، ما كنت نايم. ست راسي وسيد راسي ماشي، فايق من الساعة 11، هلا عنا الساعة 2، بس كان عندي شغل عم بشتغل هيك، كان كم شغلة okay، وكم تحضيرات وهيك قصص وكم نميمة، يعني عندي هيك كمان، يعني ما بصير، يعني الصبح لازم يطلع نميمة، عرفتوا؟ على فنجان القهوة الصبح ما بيمشي الحال، لازم النميمة تكون موجودة. ايه وهيك يعني، بس وننوش نايمة، لأنه ننوش شكلها ما نامت منيح. راحت مع الأولاد على الحضانة امبارح، شفتوا كل الوقت، الله يعطيها العافية، عم تجهز لتفرحهم وكذا وتلفلف، ما بعرف شو عم يزبطوا هيك أشياء، يعني رسومات، ما فهمت شيء ابدا، ما فهمت شيء من شيء انا، عرفتوا؟ لانه انا اموري محدوده، انا بفهم باماكن معينه، هيك شغلات بيوقف مخي بيجمد. فالله يعطيها العافيه، راحت على الحضانه ورجعت وانا نايم. وقت اللي اجت انا فقت، عرفتوا شو؟ فقت انا وما عاد اجاني نوم، بس فتحت باب الغرفه انا فقت، ما عاد اجاني نوم، وهيك تركت هلا هي تنام. فرحت الاولاد، الله يعطيها العافيه، انبسطوا اكيد اكيد انبسطوا. هلا شوي لازم يجوا، بس انا لازم اطلع من البيت، عندي شغله وبرجع. ينزع صباحك يا شرني، ينزع لصباحك الهي سيدي ومولاي. ايه ينزع، يخرب بيتها بدها تهجم. ينزع صباحك، افتحي تمك، روحي وليه، روحي وليه شرني، قتلتي جوزك؟ والله لا عاملك شغلتي وعملتي، بلشتي تنتفي ريشك مو؟ لكن ما عملت حسابه، قتلتيه، اجباري بدك تنتفي ريشك. طع عينك ما قواكي. عم تنتف، بلش يهر يهر ريشة، عم تنتف بحالها، ندمانة شكلها. الندم ما بيفيد. دم عليك دمع الندم غالي، ما بينفع الندم، ما بينفع الندم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، الندم ما راح ي... يه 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 على مصيبة يا ريتشو. لا ننوش، اخذتهم السيارة من جزداني، لا كرت البنك. الله يلعن الظلام. خليني ادخل اشوف الرصيد. شوفني شوفني بس، انا هون. شافني بفتح على الوجه على البص، ورجيني الدفعات. دقيقة دقيقة، لك ما بدي ارقي الحساب، انا ما بحب الحداثة. تعال المدفوعات، لا مو المدفوعات، المخصومات. وين هاي؟ ايش اسمها؟ ايه خلص بس ادخل على هذا. اين حساب اخده؟ هذا اين واحد؟ لا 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 لا. okay 9، لا ما في شيء. ليش جابوا لهون؟ قطع قلبي، قطعت قلبي، وقف قلبي. شو طلعوا؟ بيتي؟ بابا انا من اولادي هربان. كارت البنك شو عم يعمل برا جزداني؟ ايش خير ان شاء الله؟ عم تطردي الظلام؟ شو صار؟ شو اسمه؟ وين شغلي سورة البقرة؟ ما بيضل ولا ابن حرام هون. ايه سورة البقرة من القرآن الكريم. شو اسمه، شغليها على ال TV صيري. ومع هذا ما تمسحيهم عن الوجود. اسمعي، كارت البنك شو عم يعمل على طاولة المكتب؟ والله ما بعرف. مين حطه على طاولة المكتب؟ يمكن ماما. ماما؟ مستحيل تاخده ماما وما تصرف منه، شلون يعني؟ لازم افتح تحقيق، لازم شغلي شغله على ال TV، خليه يطلعوا اولاد الحرام من هون.